حبايبي الحلوين عاملين ايه؟ اهلا بيكم. لو اول مره بتشوفوني انا دعاء ودي قناتي. النهارده بقى عامله لكم البليله يا جماعه، في الجو البرد اللي احنا فيه ده هي بجد انسب حاجه. بتدفي جدا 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 ومغذيه جدا جدا، وحاجه كده في منتهى الروعه والجمال، وعاملينها بقى بشويه تريكات وحركات كده هتوديها في حته تانية خالص. هتدوقي بجد بليله تحفة جدا. يلا بقى عشان نعرف الكلام الحلو ده عملناه ازاي، والبليلة طلعت بالجمال ده كده ازاي. نصلي ونسلم على أشرف الخلق سيدنا النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ويلا بقى على طول على الطريقة. عندي هنا نص كيلو من القمح المقشور. بحطه كده بنقعه في مية من الحنفية، مش مية سخنة يا جماعة، مية عادية. وبسيبه لمدة ساعتين في المية دي لحد كده ما يفشر معايا شوية. وأكون محضرة حلة كده فيها مية سخنة. المية دي تكون واصلة لدرجة الغليان، وأنزل فيها بالقمح بتاعي زي ما انتوا شايفين معايا كده. وبعد كده هنزل بقى بذرة من الملح وحوالي معلقتين معايا من السكر، عشان القمحية كده تبقى شاربة من السكر ويبقى طعمها حلو جدا. وعلى بقى ما يستوي احضر الكنافة. جبت الكنافة زي ما انتوا شايفين كده، كنت حطاها في الفريزر. دي اللي هزوق بيها البليلة بتاعتي. دي خطوة اختيارية، ممكن تعمليها او ما تعمليهاش، حاجة ترجع ليكي. اهم حاجة اخليها ناعمة معايا زي ما انت شايفة كده. ممكن تعمليها في الكبة وتبقى جاهزة معاكي بالشكل ده. وبعد كده بقى في الطاسة بتاعتي حطيت معلقتين من السمنة، ونزلت بيه الكنافة معايا علشان تتحمر. وافضل اقلب فيها كده، ايدي ما تسيبهاش لحد ما تاخد معايا اللون الذهبي الحلو ده زي ما انتوا شايفين معايا كده. بحمرها كده بالظبط كأني واقفة بحمر شعرية. بصوا اللون الذهبي الحلو ده، علشان ازوق بيها بقى الكنافة بتاعتنا زي الفل. يلا بقى نبص على البليلة بتاعتنا. بصوا بقى البليلة استوت ازاي وبقت تحفة. شايفين؟ اخر جمال بجد، تحفة. استوت وفشرت وبقت زي الفل. يلا بقى نشوف هنعمل ايه بقى، التركات اللي هنعملها بقى عشان طعمها يبقى حلو قوي. معايا لتر من الحليب، معايا كوباية ونص من السكر، معايا معلقتين من القشطة واخداهم كده من على وش اللبن، ومعايا فانيليا، ومعايا معلقتين من الكريم الشانتيه الخام البودر. لو ما عندكيش كريم شانتيه خام ممكن تحطي كيس من الكريم شانتيه العادي اللي بنجيبه من السوبر ماركت. هجيب بقى الحليب بتاعي وهنزل عليه بالكريم شانتيه وبالفانيليا وبالقشطة. الكريم شانتيه بقى يا جماعة زي ما انتوا شفتوا كده اللبن معايا ليه قوام شوية. الكريم شانتيه هو اللي بيعمل القوام الحلو ده، بيديله سمك كده حلو جدا. والقشطة بتدي دسامة كده للطبق بتاعي، وبتبقى البليلة غنية كده، وبرضو بتفرق قوي في الطعم. فالحاجات دي صدقوني على قد ما هي بسيطة بس بتودي الطبق في حتة تانية بجد حلوة قوي قوي قوي. بس كده اللبن بتاعي بيسخن، وبنزل بقى بيه على البليلة زي ما انتوا شايفين معايا كده اهو. ولازم بقى استنى كده اديها تقليبة كده حلوة، واستنى بقى لما اللبن يغلي تاني مع البليلة كده، علشان القمح ياخد من طعم اللبن وياخد كده وانزل بقى بالسكر. طبعا السكر ده خطوة كل واحد وحسب ما بيحب، يعني انا حاطة كوباية ونص. في حد بيحب سكر اكتر، في حد بيحب سكر اقل، فانتي حطي ودوقي حسب ما كل حد بيحب السكر بتاعه. بس كده بديها تقليبة، وبعد كده بسيب. شفتوا بقى كده معايا هي قربت داخله على الغليان. بسيب اللبن يغلي غلوتين، مش كتير، غلوتين بس كده مع القمح، علشان ياخد من طعم الحليب معايا وياخد من طعم السكر، ويبقى حلو جدا جدا. كل الاضافات اللي ضفناها بقى تدخل كده وتتغلغل مع القمح بتاعنا علشان يبقى زي الفل معايا وطعمه حلو قوي قوي.
بس كده بليلتنا خلصت. نغرف بقى. جبت البولة بتاعتي وحطيت فيها حبة كنافة كده من اللي حمرناها من تحت، وابدأ بقى اغرف البليلة بتاعتي. شايفين قوام اللبن؟ هو ده اللي كنت بقول لكم عليه، السمك بتاع اللبن الحلو ده، ان اللبن ما يبقاش معايا خفيف، ده الكريم شانتيه هو اللي عمل الكلام ده. واحط بقى البليلة بتاعتي القمح بتاعي في الاطباق. ويا سلام بقى على شوية البليلة السخنين دول في الجو البرد ده، ما اقولكوش يا جماعة حاجة كده يعني تحفة. بصوا القوام، بصوا جميل ازاي، ده علشان الكريم شانتيه. ممكن تقدميها طبعا بالشكل ده، وممكن تضيفي لها بقى الاضافات زي ما انت عايزة. احنا طبعا هنحط بقى شوية الكنافة اللي حمرناهم كده كمان على الوش. يا سلام، شايفين بقى المنظر؟ تحفة قوي قوي قوي. طبعا مش بتحبي الكنافة او مش عايزة تضيفي اي اضافات، دي حاجة ترجع ليكي، كل حد وحسب ذوقه. انا بديكي افكار وتقدري تاخدي منها اللي انت عايزاه. معلقة قشطة كمان بقى كده على الوش يا جماعة، شوية بقى تدينا كده حبة طاقة في الجو البرد ده، وتساعدنا كده على الدفى، وتخلي الطبق غني كده. شوية مكسرات يا سيدي. شايفين الطبق يعني بيتكلم يا جماعة، بيتكلم. حاجة كده تحفة. حبة كمان جوز هند، حطهم بقى على الوش كده يا سيدي. الله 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 الله، بجد يا جماعة الطبق بيتكلم. بس كده. كمان هنحط معلقة بقى من العسل الأبيض كده كمان على القشطة بتاعتنا كده فوق القشطة، علشان نزود بقى الطاقة والحلاوة والجمال يعني بصوا ميكس تحفة تحفة تحفة. معلقة العسل دي هتدي للقشطة بقى طعم حلو قوي قوي قوي. ما نزودش لان البليله اصلا فيها سكر، احنا بس بنحط معلقه العسل دي فوق القشطه كده، بتدينا شكل حلو، منظر حلو، وفي نفس الوقت طعم حلو. طبعا دي افكار تقدري تقدميها من غير اي حاجه. تقدري تحطي مكسرات بس، تقدري تحطي كنافه بس، قشطه بس، حسب ما انتي عايزه، وكل حد حسب ما بيحب. دي حاجه ترجع ليكي. بصوا القوام بقى، بصوا بقى حبة بليلة بقى مع حبة القشطة مع المكسرات، ما اقولكوش خطيرة بجد خطيرة. يلا بقى اعمليها لولادك وفرحيهم ودفيهم. بجد البليلة يا جماعة فوائدها عظيمة لا تعد ولا تحصى، فوائدها حلوة جدا جدا جدا، مغذية جدا جدا، بتشبع وبتدفي وبتدي طاقة. يعني بجد طبق غني بكل الفوائد، وحلو جدا جدا جدا. يلا بقى اعملوها وجربوها، وهستنى رأيكم في التعليقات، لان بجد رأيكم يهمني جدا جدا جدا. هستنى تطبيقاتكم الحلوة، ولو عايزين اي وصفة جديدة قولولي في التعليقات، وان شاء الله هعملها لكم. و يعني جربوا البليلة وان شاء الله هتعملوها وهتدعولي. ويلا باي باي، ونتقابل في فيديوهات جاية كتير مع بعض ان شاء الله. يلا باي باي يا حبايبي، باي باي.